إذن أعزائي، هاي الرواية التي نحن في صددها التي قرأناها من بصائر الدرجات، بعد صار فيها إشكال له إشكالان. الإشكال الأول أن الرواية ما هي؟ سندها ما هو؟ ضعيف، اتضح. الإشكال الثاني، حتى لو كان لها سند صحيح عندنا إشكالية أخرى. خلي إشكال ذهنك إشكال. أعزائي، هذا كتاب ماذا؟ كتاب بصائر الدرجات. بصائر الدرجات، التفتوا هذا الكتاب نحن نعلم على القطع واليقين كما قرأنا من كتب من الفهرس والنجاشي أن للصفار له كتاب. السؤال: بأي دليل نقول هذا هو ذاك؟ يعني الآن احنا عندنا كتاب اسمه كتاب شنو؟ للكليني اسمه الكافي. بينك وبين الله واحد يجي الآن يجد نسخ في القرن الحادي عشر، ثاني عشر، ثالث عشر، يقول هذا هو ذاك. تقول لا، من أين؟ لابد أن تثبت بطريق علمي أن هذه النسخة هي النسخة التي كتبها من؟ الكليني. وإلى الآن أعزائي حتى المحقق الذي حقق الكتاب لم يشر إلى أي دليل معتنى به أن هذه النسخة التي وقعت بأيدينا هي البصائر التي كان يقول الشيخ له طريق ماذا؟ طريق صحيح إليه. خلي أقرأ لك في المقدمة. هذا إشكال آخر غير إشكال ماذا؟ غير الإشكال السابق مال صاحب البحار. في المقدمة أعزائي اللي هو من المحققين، يعني من الذين يشتغلون في هذا، وظاهرا أيضا حي كما ذكر لي البعض، يقول: إذا علمت هذا فاعلم أن لهذا الكتاب أي بصائر الدرجات للصفار لا للأشعري نسخ مختلفة مخطوطة. توجد نسخ. أولا لا يشير هذه النسخ تاريخ ماذا؟ متى؟ إذا كانت نسخ إن شاء الله بعد ذلك سأبين لكم عشرات النسخ موجودة للمحاسن للبرقي كلها في القرن العاشر والحادي عشر، لا توجد نسخة ولا واحدة في القرن الثامن والتاسع والعاشر، فضلا عن ماذا؟ القرن الرابع والخامس. سيأتي هذا في بحث المحاسن. التفتوا لي جيدا. يقول لها نسخ مختلفة مخطوطة. التفت: والأكثر ينقص عما بأيدينا. أكثر النسخ الموجودة هو أصغر من ماذا؟ مولانا إذا كان الأمر كذلك أنت هذا الكبير من أين جبت؟ افترض هذه كيف فيها 1000 رواية، هاي 1900 رواية. من يقول بأن النسخة الأصلية مو أم 1000، أم الماذا؟ أم 1900. والأكثر ينقص عما بأيدينا من النسخة الشريفة، يعني بصائر الدرجة هذه المطبوعة. سؤال: أنت لماذا اعتمدت هذه؟ والذي ظهر لنا بعد التتبع أن هذا هو ذاك. بينك وبين الله بعد هذا صار بحث علمي، إلا أنا أقلد علما، أقلد المحقق مولانا السيد محمد سيد حسين المعلم. خلاص أقول: وحيث أننا نثق به ثقة مطلقة ونقلده، إذن هذا الكتاب شنو؟ هو بصائر الدرجة. لواحد عنده استعداد فليعذب، ما عندنا، لكن احنا هذا مو منهجه. لا أقل كان يقول: يا أبا ترى النسخ الموجودة لهذا الكتاب ماذا؟ 10 نسخ، النسخة الأولى، النسخة الثانية، النسخة الثالثة، النسخة، ولكن هذه النسخ أوثقها، أدقها، أحسنها، أضبطها، ما أدري كذا، هي النسخة التي وجدت كذا، وهي تاريخها ماذا؟ كذا. إذا نحن نطبع هذا الكتاب، وهذا هو المتعارف الآن في هذا العصر أعزائي. عصر القديم مولانا معذورين في هذا، أما عصرنا إذا أنت لم تتأكد من النسخة التي تريد أن تستند إليها، كيف تنسبها لصاحب ماذا؟ لصاحب الكتاب. كيف تقول هذه بصائر الدرجات الذي هو من أصحاب الإمام الحسن العسكري عليه الأحوال. يقول: والذي ظهر لنا بعد التتبع أن بصائر الدرجات كان للمصنف في الأول كتابا صغيرا جيد جدا، مخالفا في ترتيب أبوابه، هو جيد، ثم زاد عليه مصنفه، كل ادعاءات، ورتبه إلى أن بلغ ما بأيدينا، هذا الكبير. يشهد لما ذكرنا ما في أول كتاب
وسائل الشيعة عند عد مدارك كتابه الشريف قال كتاب بصائر الدرجات الصغرى وكتاب بصائر الدرجات الكبرى، ثم يقول ونص في آخر الكتاب كتاب بصائر الدرجات للشيخ الصدوق وهي نسختان صغرى وكبرى، ويؤيد ما ذكرناه ما قاله الشيخ في الفهرس وزيادة كتاب بصائر الدرجات ولقد صرح إلى آخره. مولانا سؤال، من أين نعرف أن هذه الصغرى هاي الكبرى؟ ثم من أين تقول أنه كانت صغيرة ثم هو وسعها؟ لعل الآخرين بيني وبين الله، وكم له من نظير مولانا، وكم له من نظير. الآن الحدائق اللي موجودة كلها لصاحب الحدائق؟ لا مولانا، كلها ليست لصاحب الحدائق، إلى باب معين ما أدري ابنه واحد من أحفاده كذا وجد الدورة ناقصة فماذا شنو أكملها. هسه يجوز الآن مكتوبة، بعد ذلك مولانا بعد 20 سنة 50 سنة 100 سنة 500 سنة مولانا اللي لغرض تجاري يشوف بأنه هذا يعرفوها مو لصاحب الحدائق فيشتروها لو ما يشتروها، فماذا يجعلها لصاحب الحدائق. فأنت من تجي تقول بأنه قال المحدث البحر وهو مسكين قاله لم يقل، وكم له من نظير، وكم له من نظير.